السلام عليكم ومساكم الله بالخير، ويا هلا ويا مرحبا وكل هلا. بس بسولف لك عن واحد بالغزو، قسما بالله فحل. انا شفت افحل بس هذا فحل. طال عمرك متجمعين العالم كلها بتبدل الغاز بالجمعيه، صافين مسوين فوضى العالم. كان مال الاستخبارات ويتناجر مع الشخص هذا على شنو والله ما ادري. حبيبي دز الصبي هذا الخال دزه، انت الاستخبارات دزها الخال، ورب الكعبة ساقه بوكس اللي يحبه قلبك ولا الاستخبارات بالقاع وواقف. كان اقول انا استليته ميدي عشان طلع من بين الكود، احنا طبعا وايد بيبدلون غاز، وانا احشى اقول انطرني انطرني ورا الطفل من هناك، ودق سيارة السلف وادور له من ذاك الصوب واركبه واقول له خليك تحت عند الدواسات، وامغط واخذه الله يحفظه الصبي والله، واقطه يم المدارس من هناك بقطعه كان قطعه 6 قبل يسمونها، الحين يمكن قطعه 2، ما ادري كم رقمها الحين، اللي فيها المدارس الثانوية والابتدائي بالعرضيه. قطيتها ورديت، ولا الاستخبارات مسوي استنفار يدورونه. يعني قسم بالله الولد هذا لو مو فكيته انا ونحشته كان يمكن للحين يطقونه. ويا هلا ويا مرحبا وكل هلا فيكم.